Chef brigade يوسفية بلدية ثنية الحد، عن بالك نسيتك ياك؟ انت والكولونيل ولاية تيسمسيلت. انت يا chef brigade حقرتني حقرتني، ضريتني وظلمتني، والظلم ظلمات يوم القيامة غدوة عند ربي سبحانه. وانا والله ما راني سامح لك يا chef brigade، والله ما راني سامح لك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، وربي وكيلك، وحسبي الله ونعم الوكيل فيك. دوك انت كي ديت لي السلعة وسيزيتني في السلعة وجبت لك كامل les papiers تاع السلعه، وانت بعت بنفسك، بعت ال D3 باش تشوفها مع la douane est-ce que من طابقه ولا ماشي من طابقه، ولا السلعة تهريب ولا ماشي تهريب. La douane خدموا خدمتهم وبعثوا لكم ال rapport باللي السلعة من طابقه وماشي تهريب، وسيزيتوني في السلعة وحكمتوا عليا في المجلس تاع تيسمسيلة procès قريب 70 مليون. انت يا chef brigade ربي وكيلك، انا راني هكا راني خدام وما كنتش لاحق، ما بين ليلة ونهار جيت تسلطت عليا وليت حاكم الحيط، ورطتني في الديونات تاع الناس، ورطتني في procès قريب 70 مليون في المحكمة. دوك انت تجي تقابل معايا، تجي تقابل معايا انا المشاكل هادوما. انا يا منا نهضر معاك، وال message هذا ان شاء الله يوصل للسلطات العليا. راني نطالب فتح تحقيق، راني محقور وراني مظلوم مع chef brigade ومع الكولونيل تاع ولاية تيسمسيلت. وانت chef brigade اليوم مانيش نهضر على السلعه، انا ربي عوضني نطيح ونوض ونخلص ديني، ونطيح ونوض ونخلص ال procès اللي في المحكمة. بصح كاينه حاجة ديرها في راسك، حنا ماناش عايشين في غابه ولا في دولة سي محمد، كاينة دولة فخامة الاسم تكفي، الدولة الجزائرية، وكاين قانون والقانون فوق الجميع. نهار اللي يكون تحقيق التما يقول لك هاتم برهانكم ان كنتم صادقين. انا التما عندي باش نقابل، انا عندي الادلة. وعلى بالك المشكل اللي راهو صاري بيناتنا مشكل عويص يا الحقار. ربي وكيلك، ربي وكيلك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. والناس تهضر على chef brigade باللي chef brigade خدم خدمته، ايه ما كاش مشكل. دوك نشوفوا الخدمة تاع ال chef brigade اللي خدمها، est-ce que خدم بالقانون ولا خدم بالسلطة. يا chef brigade انت استعملت السرقة واستعملت التزوير واستعملت التعويض تاع السلعة اللي سرقتها، عيط لك عليها الكولونيل كي هبطنا نريكلامي في ولاية تيسمسيلت، parce que كنت داخل عند نائب العام وحبسني الكولونيل وعيطت لكم قال لكم عوضوه في دراهم تاع السلعة اللي سرقتوها، sinon راح يشتكي. كيما كان الحال غدوه من داك جيت la brigade 8:30 تاع الليل ودخلت داخل la brigade وجيت وجبت لي deux enveloppes، مديت لي دراهم تاع السلعة اللي سرقتها، وكان معاك l'adjoint وكاين كاميرات وعندي الشهود. وكي خرجت من la brigade جبت l'enveloppe وكاين كاميرات. انا نهضر بالدليل، ما نهضرش انا باش نهضر. انت يا chef brigade كي حكمت ال transport بالسلعه فيها فاتورة ما فيهاش فاتورة ما توشيهاش سي محمد، السلعة ديك ماشي رزقك، ما توشيهاش، رزق الناس انت راك مسؤول عليها، قفله ما توشيهاش. نهار ليك ال décharge تاع ال transport، نهار اللي حسب السلعة معاكم وبصم على 1000 قطعه. Décharge ال deuxième، نهار اللي جيت انا وشريكي غدوه من داك جبت لك الفاتورة وجبت لك ال D3 وجبت لك كلش، رجعتها 965. هاو التزوير اللي درتو. كي بعت السلعة لاملاك الدولة ما حبوش يحكموا عليك ال PV، parce que علاش؟ ال décharge quantité 1000 pièces والسلعه 965، لازم تموديفيو في ال décharge. وعيطتولي وجيت لعندكم قلت لي عاونا وقف معانا، عاود جيب لنا ال manque هذاك اللي راهو ناقص. رحت وجبت لكم ال manque اللي راهو ناقص باش تكومبليتيو الحساب، parce que انايا كنت مظلوم، كنت حايب نسلك. قلت لي جيب لنا غدوه ان شاء الله تخرج سلعاتك. كي ديتو ال décharge سقمناه تاع املاك الدولة وديتو ال PV باش طلعوا عند وكيل الجمهوريه، عاود جبت لي décharge من داخل la brigade كاتبوا على خياط حمزة وبصمتني انا باش تدخل به عند وكيل الجمهوريه. فتني من عند موبيلي ساعة نية الحد وكاين كاميرات، ركبت معاك انا وشريكي ورحنا للمحكمة تاع نية الحد في ال parking، انا كنت نبصم وكاين كاميرات. وكي خرجت من عند انت وكيل الجمهورية قلت لي بلي وبعثنا نديرو التحريات على ال D3، ما كاش problème كاع. ال D3 علاش ما خدمتش خدمتك sur place؟ علاش بقيت انا السلعة ديتها لي من le 20 ماي، علاش من le 20 ماي حتى le 5 اوت باش خدمتو خدمتكم مع la douane؟ كل يوم طالع هابط لعندكم وكاين les signes d'appel، انت و l'adjoint تاعك 13 يوم كل يوم تعيطوا لي وكل يوم تهضروا معايا في التليفون، ما تحط الشكوى وما تشتكيش وهادي وهادي وهادي. دوك نفهمك علاش حتى le 5 اوت ديتو trois la ديوان تاع تيارت. كي جيت انا نهضر مع الكولونيل تاع ولاية تيسمسيلت، الوعود الكاذبه، واللي دوك انا ندبر راسي في السلعه. ال D3 راني بعثتها لوهران، وعندك الفاتورة وال D3، حاجة ما تشبه الحاجه، باش تهربني باش انا ما نشكيش عند النائب العام. دوك نفهمك وعلاش بعثتوها le 5 اوت. كي رحت انا لوزارة العدل le 5 اوت، دخلت لوزارة العدل في البيار، وصلتكم باللي الهضرة باللي اللي داخل وزارة العدل. le 5 اوت بعثتوها la douane، كاين la date وكاين كلش. ما قريتو الديوانه le 10 اوت رجعوا لكم بلا réponse، السلعة منطابقه وماشي تهريب. انا ما نهضرش على السلعه، مانيش جاي نهضر على السلعه. انا 2019 داولي سلعه 470 مليون في غليزان واد جمعه، ما بكيت ما ضحكت، حكيتها وبلعتها. la fin 2023 عندي مليار و800 في ال port تاع وهران، راهي على الجميع. انا jamais خرجت هدرت والدنيا كاع سامعه بها. ال problème تاع هيبت في ال port تاع وهران وما هدرتش. انا ما نجيش فوق السلطات، حكيتها وبلعتها. بصح ال problème هذا ما جاش في السلعه، انني محقور، جات في الحقره. انت يا chef brigade وال colonel، وقدمت شكوى في المجلس وداروا لها الحفظ، وجا ال rapport وجا التقرير تاع وزارة العدل لتنية الحد. عيط لي وكيل الجمهوريه، دوك نجيكم غير بالعقل. بعث لي message وكيل الجمهورية والدامل عندي الاقوال، هيا هاوليك جيبوا تشوف. المطلوب المطلوب منكم التقرب من مصلحة الجدول. لا لا، المطلوب منكم الحضور لمكتب السيد وكيل الجمهورية لدى محكمة نية الحد 11 أكتوبر. 11 أكتوبر رحت لعند وكيل الجمهورية لتنية الحد. تبعني مليح. Le 29 اكتوبر عيطوا لي شريكي من la brigade، chef brigade جديد. هاوليك ال numéro تاع la brigade le 29 اكتوبر. انت chef brigade جديد، انت ما عندك لا ناقة لا جمل، علاش تعيط لنا باش تعوضنا في ال procès؟ حنا شارعنا وكملنا وخرج ال procès في المحكمه، انت ما عندك حتى دخل في المحكمه، المحكمة خدمت خدمتها. انت علاش تعوضني في ال procès 70 مليون، قريب 70 مليون؟ دوكاتي كان راني عايش في كابوس 8 شهور، دخلتوني في كابوس، راني ندعي في ربي باش نخرج من الكابوس هدايا. دخلتوني زنيقة الهبال، ما عن باليش وإذا راني رايح ولا مولي. chef brigade يسرق ويعاود يخلصك في السلعة اللي سرقها، الكولونيل يتسطر على الجريمة تاع السرقة، المجلس يدير لك الحفظ على الشكوى، chef brigade جديد يعيط لك باش يعاودك في ال procès. انا.